السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلكم بخير ان شاء الله. اليوم غنقدم لكم واحد تشيز كيك كيجي بنين وزوين. غنستعملوا في هذا التشيز كيك لا كريم لوتوس كما كتشوفوا هنا، لا كريم لوتوس، وغنستعملوا فيه لو بسكوي سبيكولوس كيجي زوين وبنين، وغادي نستعمل فيه حتى هو واحد الماسكاربون، ان ساشي ديال لا كريم شونتيي. وهذا لو بسكوي ديال كوك حتى هو غادي نطحنو مع لو بسكوي سبيكولوس، كيجيو مدامجين بجوجهم، كيكون واحد المذاق زوين بالكوك. ونص كاس ديال الزبده دايبه. بقاو معايا باش تشوفوا طريقه التحضير. انا رجعت لكم دابا البنات، ديجا انا درت ودعت البسكوي يتطحن كما كتشوفوا. كما غتشوفوا كيفاش غيولي، حتى كيولي على الشكل البرا. نتوما البنات شي فوالا، شفتوا غنخليو تطحن مزيان. دابا غنوضعو في واحد الاناء، وغنخلطو بواحد الزبده مذوبه. الزبده انا ديجا ذوبتها كما كتشوفوا. غنخلطوا البسكوي كامل، غنخليه مزيان يتخلط مع الزبده. وغنوزعوه في لاطا ديال الحلوه دابا اللي غنوري لكم. انا رجعت لكم دابا البنات. بالنسبه للبسكوي لا ما تجمعش ليا، راني زدت واحد نص كاس ديال الزبده، زدت ذوبته وخلطت بيه انا البسكوي. انا بان ليا شويه ناشف. دابا غنوضعو في هذا الاناء. شوفوا غتاخدوا كاس وغتبقاو بحال هكاك بهذه الطريقه، كتورقوا عليه مزيان حتى كيطالع مزيان كله البسكوي. الكاس ديال هي صافي، كتبقاو تورقوا عليه مزيان كيتصوب هذا البسكوي. كما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. وغنوضعوه في الثلاجه تيبرد مزيان، عاد غنصوب معكم لا كريم. بالنسبه لا كريم شونتيي غنحتاجو باكيه ديال لا كريم شونتيي تكون بارده، وديروها في الثلاجه حتى هي، وجوج كيسان ديال العنبه ديال الحليب بارد باش كطلع لكم لا كريم. نشوف البنات كيفاش جات. انا ديجا طلبت لا كريم، هي جات عاقده. دابا غادي نوضعها تبرد مزيان في الثلاجه
وغنوريكم الطريقه اللي غنصوب بها لا كريم ماسكاربون. نتوما دابا غادي ندوزو لا كريم ماسكاربون. هادي علبه هي تكون بارده ثلاجه، وغنضيفو عليها واحد المعلقه ديال هاد لا كريم لوتوس باش كتعطينا واحد النسمه. لا كريم وغنزيدو واحد المعلقه صغيره كبيره ديال السنيده باش ما تجيناش مسوسه. غير المعلقه كبيره بوحدها لان ديجا لا شونتيي راه ديجا حلوه لا شونتيي. صافي وغنطربو هاد العناصر كامله. كتشوفوا هانتوما كتشوفوا البنات، انا دابا جبت لا شونتيي كانت في الثلاجه هي ولا كريم ماسكاربون راهم بردوا باردين بجوجهم. دابا غادي نضيف هاد لا كريم دو ماسكاربون مع لا كريم شونتيي وغندمج الخليط بجوجهم مزيان باش ندمجو. كتبقاو تحركوا بشويه البنات حتى كيندمج العناصر بجوجهم. هاد لي كريم شونتيي مع لا كريم ماسكاربون باش ما طيحش لكم لاموس. صافي كتستمروا بهاد الطريقه. كتشوفوا بان لا كريم شونتيي اندمجت مع لا كريم ماسكاربون. صافي وغنوضعوه في لاطا ديالنا ديال الشيسكاك. صافي جو انها واجده دابا. كتجي زوينه هاد الشيسكاك لان ديجا شفت بزاف ديال الاخوات كانوا صاوبوها شفت في يوتيوب وقلت علاش لا حتى انا ما نجربهاش. كيشكروها بزاف هاد لا كريم لوتوس مع لي بسكوي. صافي كتستمروا بهاد الطريقه هادي.
صافي وغنوضعو هاد الشيسكاك يبرد على اقل 6 سوايع. انا كيبغي يكون جامد مزيان كيتكال بارد. انا كملت البنات. دابا غنخليها دابا تبرد وتجمد مزيان. هي الصراحه خاصها تبقى ليا كامله، الا كامله في الثلاجه في الفريغو. ديروا ليها واحد الفيلم اليمونتير باش ما تشمش لكم لحد الثلاجه. والغد كنديموليوها وكتصوبوها. غنضيفوا عليها ديك لا كريم لوتوس. غنوريكم كيفاش غادي نزوقها. دابا غنخليها في الثلاجه ان شاء الله ونرجع لكم. السلام عليكم البنات. هانتوما دابا التشيز راني ديموليتها من بعد ما بقات ليله كامله في الفريغو. هاد لا كريم لوتوس راني ديجا دوبتو في بان ماغي، هي اللي غادي نديرها فوق التشيز كيك. نتوما كتشوفوا دابا جو في بيان ايطاليه. نتوما غتشوفوا معايا. خاصكم تزربوا عليه شحال شويه لان التشيز كيك ديجا هو راه بارد، وهي دغيا هاد لا كريم كتجمد. انا رجعت لكم دابا. لو تشيز كيك هو وجد. زوقته بالبسكوي اللي كنت خليته ابار، راني طحنته، راني زوقت به الجناب ديال لو تشيز كيك كما كتشوفوا. راه جا زوين ومتاكده غيكون بنين. نتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في لا فيديو واستفدتوا معايا وتجربوا ان شاء الله. هاد لا روسيت راه سهله، وكنشكركم بزاف على المشاهده. وما تنسوا ديروا لي لايك وتشاركوا في القناه، ترفعوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا بزاف. السلام عليكم.